نسقسيك وجاوبني برك، خممت كاش نهار تحبس ديك العادة السيئة اللي راك دير فيها ولا jamais؟ جاوبني عليه في les commentaires. كيفاش تكون خممت كيفاش تحبس هذه العادة السيئة وما حبستهاش كاع، ما لقيتش حل كيفاش تحبسها؟ انا تبان لي ما خممتش. كون خممت لها كون راك لقيت حل صراحة. مين ما خممتش راه ما كاش حل. كون خممت تحبس هذيك العادة السيئة كون راك لقيت كيفاه وحبست. يا سيدي ما عليناش. الا راك ماكش تصلي، ابدا صلي وقول لي من بعد شا راح يصرى. كي راك راح تبدا تصلي، الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. انت كي تصلي وتداوم عليها 15 يوم، شهر، تلقى نتيجة. ما تقوليش في طريق ربي وما تلقاش نتيجة، ما تقوليش، خاطر غادي تلقى واحد الحلاوة الإيمان هي اللي تجبدك على ذيك العادة السيئة مهما كانت. مهما كانت، انت على بالك العادة السيئة اللي راك تمارسها، انا ما على باليش مخدرات ولا ما على باليش انايا اي حاجة. خمم، قعد نص ساعة، نص ساعة تسقم لك حياتك. نص ساعة بينك وبين نفسك تسقم لك حياتك. ريح نص ساعة، قول انا هذه الحاجة مخرجتني ماشي مخرجتني، وابدا حبة زوج ثلاثة، غادي تلقى النتيجة ويجي نهار وين تحبسها. وإلا ماكش تصلي صاحبي، غير بدا تصلي، خاطر الصلاة هي الحاجة الوحيدة اللي تجبدك على هذه العادات مهما كانت. ما تنساوش تصلوا على حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.